السلام عليكم حبوباتي، صباح الخير. شوفوا بنياتي خواتاتي حباباتي، شوفوا كي جبت لكم تحلية شابه، وماشي تحلية كاطو غير الحلاوة خواتاتي. هاني حليت الحلي ليكم الايام البنات حبوباتي، هذه كاملة ليكم، هذه اختي العزيزة بمناسبة تفعيل قناتها وبصحتها، والف الف مبروك يا عزيزه يا بنتي، الله يفرحك. وهاك يا ام رامي الكحتوته، شوفي واش هديتي لي انا، كرعين تاع فرطاسه، مازال فرطاسه. شوفي انا نهدي لك الكواطه، شوفي بكل الانواع انت اختي عزيزه، والبنات اللي راهم حاضرين معنا واللي يتفرجوا معنا واللي يبغي خالتهم ولا تطاهم يوميات البشرية، نقول لكم مرحبا بكم كاملين حبوباتي، والله نموت عليكم كاملين حبيبات قلبي. ما ننساوش حبوباتي باش نصلوا على نبينا يفرح بينا، ونهاركم مبروك وزين وطيب ان شاء الله. ان شاء الله كاملين تكونوا بخير. وهي الحلاوة تاع اللي قلت لكم. كاين واحد الموضوع خواتاتي بغيت نقولها لكم نشاركها مع بنياتي. هضرت معايا واحد الاخت وقالت لي باللي راهي مسكينه على الضنايه وما تولدش. بغيت نقولها ان شاء الله في مرة الفيديو المقبل ان شاء الله نحط لك وصفه تاع الضنايه ونحطها لخواتاتي اللي ما عندهاش الذرية الصالحة، بالك لهذه الازواج اللي الازواج تاعهم ما يولدوش، نعطيكم هذه الوصفة. مرحبا بكم من هذا نهار تاع كاطو وعسل وحلاوة وبقل بحلاوه وكل شيء خواتاتي. اهلا وسهلا بكم كاملين حبوباتي، يا ربي يعجبكم la vidéo. هذا نهاري صباحي كي صباح كي كل امراة كيما معودتكم جزائرية، تنوض دير قهوتها ولا صباح اتاي تاعها ولا. وهنا درت كاساتي وراني نحلي فيه، حلي ايامكم كاملين حبوباتي ويسر امركم. بغيت نشارك مع خيتاتي وبنياتي. قلت لكم مبروك لاختي عزيزه، والف الف مبروك، وعقبال كاع الاخوات اللي راهم معانا، نعيمه، البنات، بدويه، اختي زوزو، اختي نبيلة، ام رامي، خديجة، حياة، كاع البنات اللي راهم معانا في المجموعة كاملين. وتاني انا ما ننساش روحي بنياتي. شوفي اختي راني نشوف فيك تشوفي في الحلوة، تضغطي لي على هذاك الجاب، يرضى عليك بنيتي، يسر امرك ويبعد الشوك من طريقك انتي والسامعين والمستمعين كاملين ان شاء الله. وهنا تاني نهار درت فيه، كنت مطيبه شوية شفلر، هذا غدا تاع وليداتي من قبل، ما نكذبش عليكم نهار من قبل هذا واحد اخر، وراني نشارك مع بنياتي هذاك النهار تاع الكاطو. هنا درت كسكسي، كانت النو تصب عندنا ما شاء الله الشتاء، كاين اللي يقول لها النو، حنا نقولوا النو. درت لهم شوية طعام ما شاء الله، وبديت في روتيني كالعادي كايها امراة. كاع راكم عارفين المواعين وين ما نروحوا من ورانا مرة كل يوم حنا الغسيل. هنا غسلت المواعين وراني نشلل فيهم هكا كيما مع خواتاتي. نقيت ال potager تاعي، جا الزوج جاب لي معاه البنات شوية عنب. تبعوا la vidéo للاخير، وراكم عارفين هاد الايامات بحكم الوليدات القراية وكل شيء. كيما قلت لكم دعواتنا لكل مريض ربي يشافيه ما ننساوهاش، وكل محروم من الذرية ربي يرزقه منها، رزقه الذرية الصالحة، وكل عزبه او عازب برنوس الستر ان شاء الله يا سيدي يا ربي. كيما قلت لخيتاتي وبنياتي وخواتاتي، يا ربي يعجبكم la vidéo، la vidéo تاعي كون خفيفة وظريفه على قلبكم. ودعواتي لكل الميمات ربي يخليهم لنا يطول في اعمارهم، وما ننساوش وليداتنا بالتوفيق والتيسير للدراسة. هنا وليدي تاني كي كملت، بعد ما نكمل هذه الكوزينة تاعي، هذا هو ال potager تاعي، نقيت جاب لي العنب، قعدت نقي فيه باش نحط. راكم عارفين كي نديرو الطعام دائما نديرو معاه العنب. هذا هو هذا اللي كاين خواتاتي وبنياتي، ربي يفرحكم ويسر امرنا وامركم كاملين حبوباتي. هذا هو واش راني ندير مع خواتاتي، واي حاجة نشاركها مع بنياتي. محتوى نتاعي هي يوميات، كل يوم ندير حاجة، ماشي محتوى غير طبخ وحده. ممكن كل يوم اللي الحاجة اللي نديرها في اليوم نشاركها مع بنياتي وخيتاتي. هذا هو الطعام بنياتي وليداتي وخياتي. طعامنا اللي درته كسكسي، ولا كل واحد واش يقول له. وهنا كملتها ختمتها بالحفاظه لوليدي، والله يوفق وليداتنا وليداتكم كاملين، ونطلب النجاح للامة الاسلامية كاملة. ويا ربي ان شاء الله ينجح وليداتنا ويوفقهم. وراكم عارفين حكم الدراسة، والوليدات يبغوا يقراو خصنا نساعدوهم في الدار، واللي عنده الدراهم عليه لما لا يعاونهم يدير لهم دروس خصوصية. والله ييسر امركم. وما ننساش بنتي عزيزه، ألف مرة نقول لك ألف ألف مبروك، وعقبال الدرع إن شاء الله توصلي قناتك تولي مليونية وانتي والسامعين والحاضرين. ما بقى لي غير نقول لكم في رعاية المولى العز الحكيم، إلى فيديو مقبل إن شاء الله. مع الف سلامه.